اليوم جايب لكم صيفة bon plan مميز باسوام من وراء العقل. ماكم ديما تقولوا لي البلايص اللي نهبط فيهم غالين والاسوام مش مناسبه، هاو الصحيح. اكسبريس ب 1500 فرنك عبارة في قهوة شعبيه، sandwich escalope هكا ب 4000 اكاهو، مقرونة bolognaise زوز من الناس ومستحيل يكملوها ب 12 دينار. وتحديدا في Flowers Café Resto في اللافايت اكتشاف، عندهم لوطا espace كبير مزيان مرتاح، تنجموا تعملوا قهوة ولا تفطروا. احنا خذينا ساندويتش تونسي حاجة ما تلقاها كان لنا بتشخشيخ هكا سمو 7500، وبيتزا sauce tomate و pesto، escalope و jambon و gruyère، mozzarella double pâte، ويكمل يبرقشها من فوق هذه ب 15 دينار، ولازانيا ب 12 دينار، وكوكتيل ب 5000. ومش خاطر الاسوام غير قابله للمنافسه، يعني ال qualité تعبه، لا هاكم تشوفوا في ال qualité وال quantité الزوز كما اللي تراو فيهم نفسه يخرج للناس الكل. وعندهم الخبز هذا عالمي يخرج مع اي plat، تلقاهم في اللافايت نهج الهند مقابل المكتب الابتدائي، ولا هو كيفاش توصلهم في Google Maps. ولاي تفاصيل اخرى تنجموا تكلموهم على الرقم هذا. والسلام عليكم يا احلى ناس.